السلام عليكم. افلام سبايدر مان، اعتقد ان سبايدر مان وافلام سبايدر مان عامه وشخصيه سبايدر مان هي اكتر شخصيه احنا كلنا اتعلقنا بيها وحسينا انها حاجه مننا، حاجه بيننا وبينها رباط قوي جدا. وممكن اقول برضو وادعي يعني ان افلام سبايدر مان هي اكتر افلام الواحد كان بيتفرج عليها وهو صغير، او الجيل ده كله هي اكتر افلام ممكن او اكتر بطل ممكن يكون الواحد اتفرج عليه في الفتره دي كلها. فاحنا النهارده جايين نتكلم عن ايه هو احسن فيلم اتعمل لافلام سبايدر مان، ايه هو افضل فيلم من افلام سبايدر مان اتعملت من اول الافلام خالص. بقى تعال نتكلم كده ونشوف ايه هو افضل فيلم من وجهة نظري لافلام سبايدر مان. قبل ما نبدا الفيديو، لا تنسى الدعاء لاخواتنا في فلسطين، لا تنسى الدعاء لاخواتنا في السودان، لا تنسى الدعاء لاخواتنا في سوريا. لو تقدر تتبرع اتبرع، لو مش قادر تتبرع على الاقل انشر، على الاقل ما بطلش كلام عنهم. الناس داخلين في سنه ولم يتغير شيء، بل على العكس الوضع ازداد سوءا واوضاعهم بقت صعبه جدا جدا جدا. فارجوكم ما تبطلوش نشر، ولو قادر تتبرع، لو قادر تساعد باقل حاجه ساعد بيها، ما تبخلش عليهم باي حاجه. ربنا ينصرهم، ربنا يا رب يكون في عونهم. Spider-Man, Spider-Man, does whatever a spider can. Spins a web any size, catches thieves just like flies. Look out, here comes the Spider-Man. الافلام اللي هتخش معانا النهارده في المقارنه هم اربع افلام هنحاول نفاضل منهم ما بين هو ايه هو افضل فيلم لافلام سبايدر مان. والافلام دي هي سبايدر مان نو واي هوم، سبايدر مان انتو ذا سبايدر فيرس، ذا اميزنج سبايدر مان الجزء الاول، سبايدر مان 2. دول اكتر 4 افلام لسبايدر مان انا بحبهم، ومن وجهه نظري يعني ان هم دول افضل افلام 4 لسبايدر مان، يعني هم دول الافضل من افلام سبايدر مان كلها. ونبدا مع اول فيلم معانا وهو اجدد فيلم فيهم، وهو فيلم سبايدر مان نو واي هوم. والله انا مش عارف اجيبها ازاي، بس هو فعلا فيلم سبايدر مان نو واي هوم الفيلم ده لم يصمد مع الزمن اطلاقا بكل بساطه. انا فاكر ان الفيلم ده اول ما نزل الفيلم ده فعلا عمل ضجه. الفيلم ده يا جماعه من اكتر الافلام اللي فعلا الواحد كان مستنيها من فتره طويله جدا. الفيلم اللي كان فعلا ادى كتير من الامل وادى الناس نوع من انواع ان احنا هنتفرج على فيلم ما شفناهوش قبل كده. فكره وجود الثلاثه سبايدر مان مع بعض في فيلم سبايدر مان نو واي هوم هو ده كان الحدث الاهم، هو ده الحدث اللي انت كنت رايح السينما اصلا عشان تتفرج عليه. والفيلم ده هو فيلم سينما بس، يعني الفيلم ده ما اعتقدش ان في حد ممكن يتفرج عليه من غير الجو بتاع السينما ومن غير الجو بتاع الجمهور والكلام ده ويستمتع بالفيلم. بالعكس تماما، ممكن انا اعرف ناس اتفرجت على الفيلم ده بعد ما الفيلم نزل بفتره يعني كانوا لوحدهم في السينما وكده، مش باي حاجه، لم يستمتعوا اطلاقا بالفيلم ده. على عكس لما كنت تروح مع مجموعه من الناس ولحظه الهو الكبيره دي والهيجه والتسقيف والفرحه والكلام ده كله، ده كان هو جو الفيلم، ده كان هي احسن حاجه في الفيلم. ما ترجع تتفرج على الفيلم ده مره تاني هتلاقي ان فعلا فيلم سبايدر مان نو واي هوم فيلم ضعيف، هو فيلم ضعيف جدا جدا جدا. الفيلم مليان بلوت هولز، الفيلم مليان حاجات مش مفهومه، الفيلم فعلا محطوط فيه شويه حاجات كده ولا يقل فعلا عن فيلم زي اسمه ايه ده، دكتور سترينج ذا مالتي فيرس اوف مادنس. نفس الفكره ونفس افلام مارفل اللي جت حتى بعديه، نفس الضعف، مفيش اي حاجه متماسكه في الفيلم ده. يمكن زي ما قلت الحدث الاهم هو وجود الثلاثه سبايدر مان مع بعض، بس غير كده الفيلم فعلا ضعيف جدا جدا جدا. ومن نوعيه الافلام اللي انت هتتفرج عليها مره بتاعت السينما هترجع تتفرج عليها مره تانية بعد كده فعلا مش هتقدر تكمل الفيلم. حتى اللحظه بتاعت اندرو جارفيلد وبتاعت توبي ماجواير والكلام ده بالنسبه لك هتبقى لحظه عاديه ما فيهاش اي حاجه ممتعه. الاكت الاخير اللي كان ممتع جدا في الفيلم وكله اللي احنا استمتعنا فيه هتحس برضو ان هو ضعيف، هتحس ان الفيلم ما فيهوش اي حاجه. هو ممكن من افلام سبايدر مان بتاعت توم هولاند اللي هي بتاعت جوه الام سي يو هو ممكن يكون افضل فيلم فيهم، انا معاك في دي مفيش اي اختلاف. ولكن في وسط افلام سبايدر مان كلها الفيلم ده فعلا هو اضعف فيلم لسبايدر مان ممكن يكون الواحد اتفرج عليه بمقارنه مع ال4 افلام اللي احنا هنتكلم فيها. فما اعتقدش ابدا ان سبايدر مان نو واي هوم هو منافس في الليسته دي. فسبايدر مان نو واي هوم في وقتها كان حاجه جامده جدا، ولكن لم يصمد اطلاقا مع عامل الزمن. ونيجي للفيلم اللي بعده وهو فيلم سبايدر مان انتو ذا سبايدر فيرس. فيلم سبايدر مان انتو ذا سبايدر فيرس اعتقد ان هو ده الفيلم اللي عامل فيلم سبايدر مان نو واي هوم اصلا. يعني انا اعتقد ان فيلم سبايدر مان الثالث في وسط الام سي يو كان هيبقى بقصه مختلفه بفيلم مختلف. على ما اعتقد كانوا بيحاولوا يتكلموا ان يكون كارفن ذا هانتر هو الفيلم بتاع الفيلم ده. ولكن بعد سبايدر مان نو واي هوم وبعد ما شفنا فكره المالتي فيرس اصلا اللي هي خلاص تغلغلت داخل دماغ كيفن فاجي، هو ده اللي احنا عايزين نعمله يا جماعه، هو ده المرحله الجايه بتاعت مارفل كلها. الفيلم ده فعلا هو اللي بدأ الليله دي كلها، والفيلم ده هو احسن تقديم لفكره المالتي فيرس في افلام المالتي فيرس عامه. خد الفكره ونفذها بشكل مختلف. احنا هنا معانا سبايدر مان بس مش بيتر باركر موجود معانا، ولكن احنا بنحكي اوريجين ستوري لمايلز موراليس. الفكره ذات نفسها لما تبدا تسمع عنها قبل ما تسمع الفيلم، قبل ما تشوف اي حاجه من الفيلم ده، يعني ممكن ما اكونش مشتريها اصلا، ممكن ما اكونش حابب فكره وجود مايلز موراليس وهو يكون البطل اللي احنا متعودين على سبايدر مان. طب سبايدر مان مختلف،
ما كانتش انترستنج شويه. بس بقى لما تخش تتفرج على الفيلم ولما تشوف القصه ولما تشوف ازاي نفذوها، القصه بيرفكت. القصه ما فيهاش اي حاجه غلط تقريبا. فكره المالتيفيرس والتنقل ما بين العوالم، ووجود سبايدر مان بيتر باركر، ووجود سبايدر مان مايلز موراليس، ووجود سبايدر جوين. فكره مايلز موراليس ان هو بيحاول يتعرف على القوه بتاعته الجديده، بيحاول يكون سبايدر مان مكان سبايدر مان اللي كان موجود في العالم بتاعه، ويغطي هذا الثغره الكبيره اللي موجوده. ومع ذلك هو لسه طفل ومش متعود على هذا الكم من المسؤوليه اللي هي اصلا فكره سبايدر مان في العموم. الفكره هنا ان الفيلم ده فعلا اتعامل مع الموضوع ده بشكل حلو جدا وخلانا نتفرج على فيلم ممتع. ستايل الانيميشن اصلا بتاع الفيلم ده كان مختلف، كان هي دي اجمل حاجه موجوده في الفيلم. وانت بتتفرج على الفيلم ده وشايف ستايل الانيميشن الغريب اللي هو تحس ان انت بتتفرج على مجله بس الحاجه بتتحرك فيها. عبقريه ثوريه، مش عبقريه بس. فيلا بينا نعمل قصه مختلفه لسبايدر مان، وهو برضه بنجيب منها شويه فلوس. وهم ذات نفسهم ما كانوش متوقعين ان هم هينجحوا النجاح العظيم ده، النجاح اللي هيخليهم يعملوا فيلم سبايدر مان نو واي هوم ويكون اكتر فيلم جاب فلوس في تاريخ سوني كلها تقريبا. فعلا فيلم سبايدر مان تو سبايدر فيرس هو من اجمل قصص سبايدر مان الستاند الون، اللي هو انت مش محتاج تبقى عارف اي حاجه، انت بس تتفرج على الفيلم ده هتفهم وهتستمتع. وقصه مختلفه عن قصه بيتر باركر اللي احنا نعرفها، اتقدم بشكل كويس جدا. حتى الفيلم الجزء الثاني سبايدر مان اكروس ذا سبايدر فيرس هو جامد جدا، ولكن السبب ان انا ما حطيتوش ان هو مش هو الاصل. انا عايز الاصل بتاع الفيلم اللي هو انتو سبايدر فيرس، هو ما يقلش عنه حاجه بالمناسبه، هو فيلم جامد فشخ يعني، وانا مستني الجزء الثالث بفارغ الصبر. ولكن سبايدر مان انتو سبايدر فيرس قوي جدا ومنافس قوي جدا في الليسته دي، من اكتر الافلام اللي انا بحبها، ومن وجهه نظري اعتقد ان هو من اقوى المنافسين في الليسته دي. والفيلم اللي بعده وهو فيلم زي اميزنج سبايدر مان. لما تم الاعلان عن مشروع زي اميزنج سبايدر مان وافلام زي اميزنج سبايدر مان، وهي اللي هتكون الافلام الجديده واللي هنحكي فيها القصه مره ثانيه، من بطوله اندرو جارفيلد بطل جديد عكس توبي ماجواير، بعد الاستوديو وسام ريمي ما وصلوش لاتفاق عشان يعملوا سبايدر مان 4 بعد ما تم الاعلان ان هيكون في سبايدر مان 4 وهينزل سنه 2011. الاستوديو وسام ريمي ما وصلوش لحل وسط بعد فيلم سبايدر مان 3 وتدخل الاستوديو ووضع شخصيات كده عافيه، ولازم تحط لي شخصيه فينوم ولازم تعمل كده، والفيلم ما طلعش احسن حاجه ممكنه. سام ريمي والاستوديو ما بعد كده ما قدروش يوصلوا لحل، وخلاص نموف اون بقى من الرحله المليله دي كلها، ويلا بينا نعمل افلام سبايدر مان مره ثانيه. من هنا ناس كتير فعلا ما تقبلتش فكره ان سبايدر مان ما يكونش توبي ماجواير، وما حبتش فكره ان سبايدر مان بتاعنا يكون هو اندرو جارفيلد. فناس ياما اتضايقت من الموضوع ده. انا سعيد ان اندرو جارفيلد خد فعلا حقه في فيلم نو واي هوم، والناس فعلا عرفت ان هو عمل سبايدر مان وكان بيحب جدا شخصيه سبايدر مان وكان مستمتع بيها، وده كان الحاجه اللي فرحتني بصراحه. ولكن زي اميزنج سبايدر مان، انا اول مره اتفرجت على الفيلم ده انا حبيت الفيلم ده جدا يعني. انا اتفرجت على الفيلم ده بعد ما عرفت ان يعني انا زمان شفت الاعلان بتاعه في 2012 وما اهتمتش ان انا اتفرج عليه. بعد كده شفت اعلان بتاع زي اميزنج سبايدر مان 2 ورحت اتفرجت الاثنين مع بعض مره واحده، وفعلا انا حبيت شخصيه اندرو جارفيلد قوي، بيت سبايدر مان بتاع اندرو جارفيلد واستمتعت بيه جدا. من وجهه نظري انا شايف ان اندرو جارفيلد، وقلتها قبل كده، هو احسن واحد مثل شخصيه سبايدر مان، هو ده سبايدر مان اللي احنا عايزين نشوفه. القصه ذات نفسها بطريقه الحكايه بفعلا فيلم زي اميزنج سبايدر مان كله، الفيلم كان بيرفكت، كانت قصه مختلفه وكانت قصه حلوه فيها الاليمنتس بتاعت سبايدر مان اللي انت عارفها، وانكل بن وانت ماي وكل الكلام ده، ولكن القصه فعلا كانت مختلفه وكانت ممتعه. وكنت اتمنى ان انا اشوف كتير جدا من العالم ده، لان واضح ان العالم ده كان فيه كتير جدا ممكن يتقدم منه، ولكن اتكنسل. لكن احنا النهارده بنتكلم عن فيلم زي اميزنج سبايدر مان، فاعتقد ان الفيلم لما ترجع تتفرج عليه هتلاقي ان ما فيهوش غلط، مش بهزر. اندرو جارفيلد عامل الشخصيه بشكل اكتر من رائع، ايما ستون عامله شخصيه جوين ستيسي بشكل اكتر من رائع، والدايناميك اللي كان ما بين اندرو جارفيلد وبين ايما ستون، ما بين جوين ستيسي وما بين بيتر باركر، كان رائع، كان ممتاز، مش رائع كمان. الليله كلها اصلا كانت ممتعه بشكل مش طبيعي. اندرو جارفيلد كان عنده 29 سنه وقدر ينقل لك مشاعر فعلا تينيجر عنده 16 17 سنه، فانت متخيل قد ايه فعلا اندرو جارفيلد ده ممثل عالمي. وغير كده فكره وقصه الفيلم هي جميله جدا، فكره ان انت في الاول بتبحث عن الريفنج لانكل بن، اللي انت عايز فعلا تنتقم، وعشان كده القدره اللي جات لك فانت بتحاول تستخدمها في كده، لغايه اللحظه واللقطه المفضله عندي هو اول عمليه انقاذ بيعملها سبايدر مان ده، عمليه الانقاذ اللي بيقلع القناع ويقول للولد انا طفل زيك اهو، ما تخافش مني، تعالى امسكني، امسك ايدي، ويروح سحبه وبابا ينقذه، وبابا اللي هو يشكره، يروح البيت مبسوط بنفسه وحاسس ان هو فعلا لاول مره هو عامل حاجه حلوه، هو ساعد فعلا الناس هنا. ودي اللحظه اللي بيتولد بيها البطل. قدمت في الفيلم ده بشكل كويس جدا، الفيلن كان مختلف، السي جي اي كان عبقري مش بس حلو، كل حاجه في فيلم زي اميزنج سبايدر مان بتقول لك ان الفيلم ده كان فيلم جميل، وهو احسن اوريجين ستوري اللي ممكن تتقدم لسبايدر مان بالشكل ده، متطوره عن فيلم سبايدر مان 1 بتاع سام ريمي، لان ده كان 2001 ده 2012 يعني تقريبا فرق 11 سنه. وفعلا الفيلم فيه إليمنتس، والفيلم قابل للمشاهده اكتر من مره، يعني ممكن ترجع تتفرج على الفيلم ده مره مرتين 10 وبرضه تفضل تستمتع بالفيلم ده وتستمتع بكل حاجه موجوده في الفيلم ده. بصراحه اندرو جارفيلد احسن سبايدر مان مثله، وفيلم زي اميزنج سبايدر مان انا بموت فيه. وهنا نصل للاو جي، للنوستالجيا، لاكتر فيلم الواحد اتفرج عليه وهو صغير. لا فعلا فيلم سبايدر مان 2 ده هو اكتر فيلم ممكن اكون اتفرجت عليه في حياتي كلها. فيلم سبايدر مان 2 ده كان موجود عندي على الكمبيوتر،
وكنت ممكن اكون بتفرج عليه وانا صغير بتاع 6-7 مرات في اليوم مثلا وما بزهقش. اللي هو فيه مشاهد انا فعلا حافظها، اللي هو يعني انا حافظها، اللي هو انا عارف هو هيعمل ايه بعد ما يخش هنا ويعمل كده، ومع ذلك بتفرج على الفيلم ده وكنت بستمتع جدا. وحتى لما الواحد يرجع يتفرج عليه، ورجعت اتفرجت عليه مؤخرا، الفيلم لسه جامد. الفيلم مش بس نوستالجيا، لا الفيلم فعلا جامد جدا. الفيلم ممكن يكون فيه حاجات ولحظات فعلا ممكن ما تكونش بتتعمل دلوقتي. اقوى فيلم لسام ريمي من وجهة نظري طبعا هو فيلم سبايدر مان 2، احسن فيلم في الثلاثيه بتاعت سام ريمي برضو. والفيلم ده فعلا قدم لك الحاجه المختلفه في افلام سبايدر مان اللي انت ممكن ما تكونش شفتها في كتير مع افلام سبايدر مان. احنا بنحاول نتعامل مع شخصيه بيتر باركر اللي اتخرج، اللي بيحاول يتعايش بقى، بيشوف حياته الواقعيه، بيشوف هو هيعمل ايه في حياته، بيحاول يكون سبايدر مان وفي نفس الوقت بيحاول يكون بيتر باركر. بتكون المشكله دي ان هو مش عارف يوازن ما بين الاثنين، وفي نص الفيلم فعلا بتلاقي ان خلاص يا اما تكون ده يا اما تكون ده. وبعد كده بتكتشف انك لا، انا لازم برضه افضل سبايدر مان، لازم افضل الفريندلي نيبرهود سبايدر مان اللي الناس كلها بتحبه. طبعا فكره ان هو يفقد قوته ومش عارف يرجعها له مره ثانيه والكلام ده كانت عظيمه، وفكره ان هو يرمي البدله يا جدعان الحاجات دي كانت مش طبيعيه، الحاجات دي كانت جامده جدا جدا. وحتى الفيلن بتاعه اللي هو دكتور اوتو اوكتافيوس، دكتور اوكتوبوس، اللي هو فيلن مش طبيعي. الفريد مولينا عامل الفيلن ده بشكل مش طبيعي، بشكل جميل جدا، بشكل ممتع جدا. حتى لما شفناه مره تانية في افلام نو واي هوم اتضح ان فعلا الفيلم ده جامد، ان الراجل ده فعلا عامل حاجه جامده جدا. الراجل ده كان اسطوره كان اخواننا وقتها. وفعلا في فيلم سبايدر مان 2 الراجل ده كان عامل دوره بشكل مش طبيعي، احسن فيلن من فيلنات سبايدر مان كلها بدون ادنى شك يعني. وكان في الفيلم ده كان عامل اللي عليه زياده وقدم لك فيلن محترم. الفيلم ده فيه لقطات ايقونيه كتير جدا جدا جدا، وفيه لقطات لا يمكن انك تتغاضى عنها، ولقطات فعلا بتحسسك بقوه سبايدر مان. الفيلم ده فيه كتير جدا من الحاجات اللي احنا ممكن نتكلم عليها وما نزهقش، وممكن نقعد نفرد له حلقه لوحدها. والفيلم ده فضل لفتره طويله جدا هو ماسك نفسه، وهو فعلا احسن فيلم من افلام سبايدر مان اللي انت ممكن تتفرج عليها، وينافس ان هو فكره ان هو ممكن يكون احسن من افلام السوبر هيروز كتير جدا ممكن تتفرج عليها دلوقتي. ولو جيت قارنته بافلام كتير من اللي اتعملت دلوقتي، هو مش بس يكسبها، هو بيديها بالجزمه، هو يرفضها مش بس يكسبها. وعشان كده فيلم سبايدر مان 2 من اكتر الافلام اللي انت لما ترجع تتفرج عليها حتى وهو معمول في اوائل الالفينات تستغرب وتستمتع وتقول فعلا ان الناس دي كانت شايفه شغلها، كانت شايفه ان اللي هي بتعمله ده مش بس وقتها كده وخلاص ونجمع منه شويه فلوس، لا ده هيعيش، احنا بنعمل حاجه عشان تعيش. وده الفرق ما بين الافلام اللي بتتعمل دلوقتي والافلام اللي كانت بتتعمل زمان، ان الناس كانت بتعامل الفيلم ده على انه فيلم وبعد كده كوميك بوك. سام ريمي كان مدي الفيلم ده حقه، طلع كل العضلات اللي عنده في الفيلم ده، ولكن للاسف يعني ما كملناش القصه بشكل رائع بسبب اللي انا لسه قايله بتاع سبايدر مان 3 وتدخل الاستوديو، وان احنا لا عايزين نحط سينستر 6 ونحط فينوم ونحط حاجات، فما طلعناش الفيلم باحسن شكل ممكن. ولكن فيلم سبايدر مان 2 من احسن افلام سبايدر مان اللي اتعملت في اخر 20-30 سنه، من احسن افلام سبايدر مان اللي اتقدمت اصلا، وقصه لحد دلوقتي لسه ماسكه نفسها. ولحد دلوقتي ما اعتقدش ان في فيلم مثل لنا الفتره دي من حياه سبايدر مان، وهي دي امتع حاجه في الفيلم. ونيجي هنا للحظه الاختيار بقى، ايه هو احسن فيلم لسبايدر مان؟ ومن وجهه نظري وبكل بساطه زي اميزنج سبايدر مان هو اللي يكسب معنا الفيلم ده. زي اميزنج سبايدر مان زي ما انا قلت هو احسن فيلم قدم لك اوريجين ستوري لشخصيه سبايدر مان. ذا انتو سبايدر فيرس برضه هو اوريجين ستوري ولكن لحاجه مختلفه، والقصه كانت كبيره شويه اللي هو مالتي فيرس وحاجات ياما. لكن زي اميزنج سبايدر مان هو سبايدر مان فقط، بيتر باركر الشخص اللي اكتسب القوه وهو لسه تينيج. وغير كده اخواننا والله العظيم اندرو جارفيلد عمل شخصيه سبايدر مان زي الكتاب ما بيقول بالظبط، اللي هو ده هو سبايدر مان. انا لو ما بتفرجش على سبايدر مان غير في الكرتون ورحت شفت بيتر باركر بس لقطتين ليه كده، هو ده سبايدر مان. اقفل. تومي ماجواير له كل الاحترام، توم هولاند ماشي حاله، ولكن اندرو جارفيلد بافلام زي اميزنج سبايدر مان، الافلام دي فعلا كانت تستحق انها تاخد حقها وتتعمل لها على الاقل 3 اجزاء عشان نشوف العالم ده، وهو فعلا كان عالم مختلف وعالم ممتع جدا. لو احط مراتب بعديه يعني احط طبعا المركز الثاني انتو سبايدر فيرس، وبعد كده المركز الثالث سبايدر مان 2، في المركز الرابع يجي نو واي هوم. ولكن فعلا ارجعوا اتفرجوا على فيلم زي اميزنج سبايدر مان وادوا له الاهتمام اللي يستحقه، وفعلا هتحسوا ان الفيلم ده في وقتها ما كانش متقدر، ما كانش واخد حقه. ولكن انا حتى يعني في الواحد بعد ما شاف نو واي هوم، بعد ما الناس رجعت تتفرج على الافلام تاني مره تانية قبل نو واي هوم، بدات تكتشف الموضوع ده ان فعلا افلام زي اميزنج سبايدر مان هي افلام حلوه والله، بس هي وقتها ما خدتش حقها تسويقيا، ولان الناس برضو كانت لسه عايزه تومي ماجواير، ما كانش راضي يطلع تومي ماجواير من دماغها. عشان كده زي اميزنج سبايدر مان هو اللي يكسب معايا. قولوا لي انتوا من وجهه نظركم بقى ايه هو احسن فيلم من افلام سبايدر مان؟ حتى ممكن يكون فيلم انا ما حطيتوش من وسط الافلام دي، ولكن ايه هو اكتر فيلم انتوا بتحبوه من افلام سبايدر مان؟ وبس كده. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، شكرا لكم على سماعكم لنهايه الحلقه، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جاي، والسلام عليكم.